فيديو النهاردة هنتكلم عن الجزء الثاني لانتقام الحيوانات من البشر. لنبدأ. هجوم الفيل يكون مميتا في الغالب. كان شخصا يدعى سيونس يكسب رزقه من خلال دعوة أثرياء أمريكا إلى جولة صيد في براري جنوب أفريقيا، وكان الصيد المفضل هو الأفيال. استخدم سيونس مجموعة من الكلاب لإثارة الرعب في تلك الوحوش الأفريقية الضخمة وإبقائها في مكانها حتى يتمكن الصياد من إطلاق النار عليها. خلال إحدى عمليات الصيد تلك قررت الفيلة أن الكيل قد طفح وحان وقت الانتقام. كالعادة قاد سيونس زبائنه وكلابه نحو قطيع من الأفيال، لكن قبل أن يتمكنوا من إطلاق النار بمنادقهم اندفع 3 من الأفيال نحو الصيادين. أطلق سيونس وأصدقائه النار على الأفيال الغاضبة وأردوهم قتلى، لكن في وسط هذه الفوضى لم يلاحظوا الفيل الرابع الذي كان يقترب من الجانب والذي قام بإمساك سيونس على حين غرة وسحبه في الهواء. اعتقد رفقاء سيونس أنهم سينقذون حياته عندما بدأوا بإطلاق النار على الفيل، لكن بدلا من ذلك سقط الفيل وسيونس معا إلى الأرض. كان سيونس أول من سقط على الأرض، ثم نزل الفيل فوقه وسحقه بوزن يزيد عن 4500 كيلو جرام. انتقام أنثى النمر الأفريقي. في بحيرة ناكورو الوطنية بكينيا أصبحت أنثى النمر الأفريقي مصدر إزعاج لبعض القرى بعد أن بدأت تتغذى على ماشيتهم. خشى الناس أن تصبح النمرة من آكل لحوم البشر. استدعوا حراس الحديقة لإمساكها ونقلها من المنطقة. تم القبض على النمرة ونقلها، لكنها عندما وصلت رفضت ترك القفص في مؤخرة الشاحنة الصغيرة المستخدمة لنقلها. في هذه المرحلة أصبحت الأمور سيئة. ألكسندر رونو بضرب النمرة بعصا طويلة من مقصورة الشاحنة على أمل أن تغادر القفص وتهرب. لم تعجب هذه الحركة النمرة، بل زادتها قوة حتى إنها عضت العصا ولم تغادر القفص، وعندما نزلت أخيرا لم تهرب على الفور، وبدلا من ذلك استدارت نحو مقدمة السيارة وحاولت دون جدوى القفز للمقصورة حيث كان يجلس ألكسندر. حاول ألكسندر رفع النوافذ لكنه لم يكن بالسرعة الكافية. النمرة حاولت القفز للمرة الثانية وبالفعل دخل نصف جسدها من النافذة، وخاضت معركة مع ألكسندر شجار خطير ومتكرر استطاعت من خلاله تمزيق وجهه بجرح طوله 8 سنتيمترات فيما هو يضربها بالعصا. كانت يد ألكسندر تمنع فمها من الإطباق على رقبته واستمر الهجوم، وقد كان جسدها يدخل كاملا في الشاحنة عندما استجمع ألكسندر قوته فرفع قدميه وركلها من النافذة مما دفعها للركض إلى الغابة. أصيب ألكسندر بجروح خطيرة وكاد يصاب بالعمى، واحتاج إلى 21 قضبة لإغلاق جروحه، وقد قال لاحقا بأنه تعلم درس مؤلم للغاية لن ينساه أبدا في حياته. الجمل الغاضب الذي قطع رأس مالكه. معروف عن الجمل منذ القدم أنه يحقد على من يؤذيه، وقد يكون انتقامه قاتلا. إذا كان هناك حيوان واحد لا يغفر ولا ينسى فهو الجمل. الجمال لديها ذاكرة قوية ويمكن أن تحمل ضغينة ضد الأشخاص الذين يؤذونها، ومن المرجح أن يؤدي إيذاء الجمل إلى هجوم انتقامي شرس ينتهي بالموت. في وقت ما اكتشف رجل هندي ذلك بالطريقة الصعبة. في عام 2016 قام الرجل المدعو أورجرام بذبح جمل لإطعام ضيوفه، وكان منشغلا بتهيئة الوليمة في منزله في قرية منغاتا الهندية، لدرجة أنه نسى جمل آخر كان قد ربطه تحت أشعة الشمس الحارقة طوال اليوم بلا طعام ولا ماء، وكان الجمل قد رأى بالطبع ماذا حل بصاحبه الجمل الذبيح. عندما حاول أورجرام فك قيود الجمل ليلا أمسك به الجمل الغاضب من رقبته ورفعه قبل أن يلقيه على الأرض، وبعد ذلك عض رقبته بشدة حتى انفصل رأسه عن جسمه، واستغرق 25 قرويا حوالي 6 ساعات لتهدئة الجمل الغاضب. التمساح الذي أكل صياده. كان شخص يدعى سكوت فان زيل يصطاد التماسيح لسنوات. كان يكسب رزقه من خلال مساعدة السياح الأجانب على اصطياد فريسة كبيرة، ولم يشعر بالخوف من التجول في براري جنوب أفريقيا وزيمبابوي. ذات مرة انفصل عن مرشده وذهب إلى المياه التي تنتشر فيها التماسيح. توقع الجميع أنه سيعود إلى المنزل. بعد بضعة أيام شعر أصدقائه بالقلق عليه، لذلك تم إرسال فريق للعثور عليه وتتبع آثاره. كان فريق البحث أحس أن فانزيل قد تعرض للافتراس من قبل التماسيح، لذلك أطلقوا النار على 3 تماسيح كبيرة وحملوهم معهم إلى المدينة، وهناك تأكدت أسوأ مخاوفهم. لقد تم هضم شخص ما داخل بطن أحد التماسيح، وتم التأكد من أن هذا الشخص هو فانزيل من خلال اختبارات الحمض النووي. بالنهاية لا يمكننا أن نعرف تماما ما حدث، لكن من المحتمل أن فانزيل لم يرى التمساح الذي كان يتربص به في المياه الضحلة.
بس هنا يكون موضوعنا انتهى. ولو عجبك موضوع النهاردة أتمنى إنك تدعمني بلايك واشتراك القناة. أشوفكم على خير، سلام عليكم.